بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله تعالى: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. وقال الحبيب صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة: إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. الصدقة شأنها كبير وأجرها عظيم، وبين أيدينا مساهمة في مشروع دعوي خيري تابع لجمعية الدعوة بأبها، مشروع مبارك يدعم 9 مشاريع دعوية نسائية، فشاركوا معنا وفقكم الله بما تجود به أنفسكم، وتذكروا أن بدعمكم هذا ولو كان يسيرا فستنشرون العلم وتساعدون في الوعي وتبذرون الخير لمجتمعكم. وكما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة. اللهم تقبل منهم صدقاتهم يا حي يا قيوم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.